نحن الآن نتحدث عن أولويتنا كمعارضة وحقنا في الدفاع عن مطالبنا. لما نتحدث عن أصل المشكلة مع المعتقلين كلهم، المغردين مع مسلم البراك فيما يخص القضية التي حكم عليه 2 فيها، احنا نوجه سؤال واضح. لذلك الناس إذا زعلت وإذا دعت أي مكون من مكونات المجتمع لأي فعالية، لازم يعرفون إن الضغط يولد الانفجار. لما يطلع مرزوق الغانم في ديوانية صقر ويقول يا ذرية مبارك تبون نفلها، وذرية مبارك طبعا تشمل صاحب السمو الأمير. فلما يتكلم مرزوق الغانم يقول يا ذرية مبارك تبون نفلها، ولا يحرك جهاز أمن الدولة أي قضية عليه. لما يتحدث جاسم بودي ويقول إن من يحكم الكويت هو حق البرقان، ولا يحرك أمن الدولة أي قضية لا على مرزوق الغانم ولا على بودي. لذلك الناس لا تنتظروا منهم السكوت. يعني الآن القانون اللي ما يطبق على مرزوق الغانم لما قال يا ذرية مبارك تبون نفلها، أو على بودي لما قال من يحكم الكويت حق البرقان، ولم تحرك أمن الدولة قضية، فبالتالي لا تلومون الفئات الأخرى إن تحركت للدفاع عن أبنائها.